الحمد لله بان عرفت المغرب بانه غادي بالناس ديال سيدنا ديال امير المؤمنين، وعرفوا بانه غادي نضم كاس العالم، لان الجديه والاخلاص والعمل اللي هو الدائم حنا فيه. الحمد لله كاين عندنا اطول اللي هما مشاو حتى وصلنا للعالميه، احنا دابا غننظموا كاس العالم ديال 2030. الحمد لله غادي نظموها وغننظموها في المستوى ماشي العالمي، فوت العالمي ان شاء الله. وتنشكر الناس اللي خدموا وأدوا الواجب، منهم صاحب الجلاله امير المؤمنين هو الاول، ونتبعوا القجع ونتبعوا الناس اللي هما مؤثرين معاه، وهذا المغاربه كلهم راه كلهم خدموا في هذا. انا تنموت على الله والوطن والمليك، وتنموت انا بغيت نموت وانا وطني. انا كنت حضرت في داك الشيء ديال الاستعمار وداك الشيء، كون راني مت، ولكن دابا الحمد لله دابا الاستقلال وداك الشيء كون مت. ولكن دابا الحمد لله انا دابا حنا الجهاد راه الجهاد في سبيل الله. انت شتي كل شيء، واي حاجه قلتها لكم تتفائل فيها تتكون هي الاولى. دابا حلفت لكم بالله الاوديو الاول اللي دويت معاكم فيه، قلت لكم بان غادي ننظموا كاس العالم. حنا نظمنا كاس العالم، وهذا الاوديو دابا غنظموا احسن كاس العالم في العالم. انا تنقول لكم من هذا المنبر، وديما تنقول لكم شوف تيفي راه عزيز عليا، شوف تيفي الناس اللي هما تيضحيو، وخا رغم الهضره ورغم كل شيء، ناس عندهم بانهم انا ما بديت معاهم وخدمت معاهم عرفتهم بانهم انسان جديين، وانا غادي معاهم كلهم من طنجه للقويره وداخل المغرب وخارج المغرب، كلهم تيموتوا على هذه الفرحه اللي فرحنا بها سيدنا. اول حاجه قال لنا سيدنا غننظموا، ومنين سالي منين خطب علينا قال لنا غنظمنا. فرحانين حنا، فرحانين بان لي عبد الرحيم، وانا غادي نموت وغادي فرحان. والحمد لله حنا نخرجوا الطونوبيله ديالنا ونخرجوا ولادنا ونخرجوا كل شيء. شوف انا تنموت على الملك وتنموت على الله وتنموت على الوطن ديالنا. وحاجه واحده اللي غادي نقول لكم هو بان هاد الناس اللي هما الاعداء ديالنا يرجعوا للطريق. راه انتم شوفوا كل شيء اش وقع لكم، وانا سيمانه راه باقي الله هدرت معكم قلت لكم اقسم بالله العلي العظيم، وحلفت لكم بالله تغنظموا كاس العالم، وتنحلف لكم بالله من هذا المنبر ومن هذه القناه اللي هي عزيزه عليا شوف تيفي، يعني عزيزه عليا ما اي حتى شي قناه ما غاديش نهضر فيها الا شوف تيفي. انا غادي نهضر معكم ونقول لكم في هذا المنبر في هذه القناه بان غنظموا احسن كاس العالم، وغديوه عقلوا عليه غديوه والله حتى غديوه. افريقيا كلهم جيراننا وكلهم تيبغيونا الا الجزائر. الجزائر بغات ما عرفاش واش باغا البحر، والله الا اختي واش باغا ترونينا، والله الا رونتينا. حنا راه عارقين بيك وعارفينك، اتقي الله ورجع للطريق. هانتوما شوفوها فرنسا، ها هي ولا فيهم البق، فرنسا راه فيها البق.